السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم على قناة حلاوة أكلنا مع ندى الحديدي. النهاردة هنعمل مع بعض سجق بطريقة حلوة جدا، وكمان هنعمل معاه نوعين من المكرونة، مكرونة البينك صوص ومكرونة بالصلصة العادية. والحلو بقى ان احنا هنعمل النوعين بنوع واحد بس من الصلصة اللي هي الصلصة الحمراء العادية اللي احنا بنعملها كلنا. اما بالنسبة للبينك صوص هناخد الصلصة الحمراء دي وهنحولها لبينك صوص بطريقة ظريفة جدا، ومش هنستعمل فيها كريمة لباني ولا حاجة. خليكم معايا في الفيديو عشان تعرفوا احنا بنعمل ايه. اول حاجة لازم تكون الصينية اللي احنا نستعملها علشان هنعمل فيها سجق لازم تكون سخنة جدا، لان انا مش هستعمل اي مادة دهنية. هحط السجق وهو لوحده هينزل منه المادة الدهنية اللي موجودة فيه زي ما انتوا شايفين كده اهو. هنسيبه على النار ونبتدي ان احنا نقلب فيه كل شوية علشان ياخد لون حلو من كل ناحية، وهو لوحده هينزل منه كمية من الدهون زي ما انتوا شايفين اهو، وكمان لسه هينزل اكتر من كده. هنسيبه لغاية لما ياخد اللون الحلو اللي انتوا شايفينه ده، ولو عايزينه لونه اغمق من كده كمان ممكن تسيبوه لغاية ما ياخد لون اغمق من كده، بس انا بالنسبة لي حلو قوي كده. دلوقتي هشيل السجق من الطاسة زي ما انتوا شايفين، وهكون محضرة بطاطس، اكون مقطعها صوابع. انا بحب كل حاجة تبقى شكل واحد، فهكون محضرها مقطعها صوابع زي ما هتشوفوا دلوقتي، وهنزلها في الدهون اللي نزلت من السجق عشان تاخد بقى وتطعم من الدهون اللي نزلت. هتفضلي تقلبي فيها كده لغاية لما تاخد برضو لون من كل ناحية زي ما انتوا شايفين. طبعا ومش هستعمل بقى اي دهون تانية، ده حلو جدا، يعني احنا وفرنا كمان مش استعملناش في خالص في الوصفة اي نوع من انواع الدهون. اهو كده تمام، خدت اللون اللي احنا عايزينه. هبتدي دلوقتي ان انا هجيب السجق زي ما انتوا شايفين كده اهو، هنزل على البطاطس. طبعا انا قطعت السجق يعني قطعته لنصين عشان لما يجي ياكلوا على طول يشكوه كده بالشوكة وياكلوا على طول ما يقعدوش يقطعوا. بصوا بقى، اهم حاجه في الموضوع لما تيجي تقطعي السجق اوعي تقطعيه وهو ني، لازم تديله صدمه على النار الاول علشان يبقى ليه كده شخصيه، يبقى ماسك نفسه عشان تقدري ان انت تقطعيه زي ما انت عايزه. بعد كده هنضيف على السجق والبطاطس البصل والطماطم الشرايح والجزر انا بشراه زي ما انتوا شايفين كده، ونديله تقليبه جميله زي الفل كده. وبعد كده هنبتدي ان احنا نحط البهارات بتاعتنا. بصوا بقى، بالنسبه لما تيجي تعملي السجق ما تحطيش بهارات كتير لانه هو لوحده بيبقى متبل بما فيه الكفايه، يعني الحاجه لما بتزيد عن حدها بتتقلب ضدها، فعشان كده بحب احط ملح وفلفل وشطه بس عشان خاطر طعمه ما يبقاش سبايسي قوي. وهبتدي ان انا اقلب زي ما انتوا شايفين، وبعد كده بس هسيبه تقريبا ما يكملش دقيقتين لغايه لما البصل يدبل شويه. بعد كده اكون محضره فلفل الوان احمر واخضر واصفر وفلفل حامي لو انتوا عايزين، مش عايزين ممكن ان انتوا تستبعدوه خالص من الوصفه. وهنبتدي ان احنا نقلبها تقليبه حلوه زي ما انتوا شايفين كده، وهنسيبه لغايه لما يعني الخضروات مش عايزاها تدبل قوي ومش عايزاها ان هي يعني خلاص تموت، لا انا عايزاها برضو تبقى فيها يعني ما اجي اكلها احس بيها مش تبقى دايبه في الاكل. تمام كده لغايه هنا انت ممكن تعملي حاجه حلوه قوي، ممكن تعملي سندوتشات وطحينه وتقضي الليله وتبقى طعمها تحفه. وبعد كده كمان هنزل عليها بعصير من الليمون، عصير ليمونه واحده بس. تعالوا بقى لغايه لما تاخد تدي مع بعضها شويه نعمل مع بعض المكرونه اللي انا قلت لكم عليها، مكرونه اللي هي البينك صوص والمكرونه اللي هي الصلصه العاديه بتاعتنا. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجه جبنا الحله وهننزل فيها بالماده الدهنيه سواء كان زيت او زبده او سمنه اللي انت تستعمليها. هتنزلي عليها ببصل مقطعاه شرايح، انا مقطعاه شرايح يا جماعه عشان انا هستعمل مكرونه طويله شويه، اما لو المكرونه بتاعتك صغيره تقطعيها مكعبات صغيره. هبتدي ان انا اديله تشويحه بس انا مش عايزه اديله لون، انا يعني هسيبه يدبل مش اكتر في الزيت اللي عندي زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده اكون محضره معلقتين من الصلصه البيوريه اللي هي الجاهزه، هبتدي ان انا احطها معاه كده في الزيت عشان خاطر تطلع ريحه المواد الحافظه اللي فيها اهو. وبعد كده اكون محضره صلصه ضربناها في الخلاط بقى، سواء انتوا ضربناها في الخلاط او حطيناها في الفريزر. انا كنت حطاها في الفريزر فطلعتها على طول، هي كانت لسه مسحتش فهسيبها لغايه لما تدوب شويه. هحط البهارات بتاعتنا، البهارات عباره عن ملح وفلفل وشطه وشويه سكر صغيرين. كميه الملح طبعا كل واحده عارفه كميه الملح اللي بتستخدمها قد ايه، والشطه انا بحط على طرف المعلقه كده شويه شطه صغيرين ونص معلقه من الفلفل.
فلفل اسمر تمام، وشويه السكر عشان يعادلوا لي الحموضه بتاعه الصلصه بتاعتنا. هنديها تقليبه لذيذه كده، وهسيبها لغايه لما الصلصه بتاعتنا تسيح خالص وتتسبك شويه، ونرجع لكم تاني. رجعنا على طول اهو. كده الصلصه بتاعه المكرونه جاهزه. هعمل ايه بقى؟ هاخد نص الصلصه اللي عندي واحطها في حاجه تانية زي ما انتم شايفين كده، وهنزل عليها. دلوقتي انا هعمل البينك صوص يا جماعه. هنزل عليها بمعلقه كبيره من الزبده، ويعني قولي كده معلقتين كده كبار من الجبنه التشيدر، وهبتدي ان انا هسيبها لغايه لما تسيح مع بعضها. زي ما انتم شايفين كده خلاص ابتدت ان هي تسيح، واللون ابتدى ان هو يفتح، بس اللون ده مش اللي انا عايزاه يبقى افتح من كده، فهزود نص كوبايه من اللبن. طبعا اللي عايز يستخدم كريمه لباني تمام يستعمل، فانا يعني قلت استحرمت والله لقيتها غاليه جامد، فانا قلت ليه ما نبدلش ده بده، يعني ممكن احط لبن بدلها وهتدي نفس النتيجه وهتدي نفس الطعم. انا ضفت الجبنه تشيدر وضفت الزبده عشان خاطر يديني طعم الكريمه اللباني، والله طلعت طعمها زيها بالظبط، مفيش اي فرق. هبتدي اقلبها كويس زي ما انتم شايفين، وهسيبها بس تتقل شويه. طبعا انا كنت بدوب اشوف اذا كانت محتاجه ملح ولا لا، فلقيتها مظبوطه. ما تحطيش ملح الا لما تخلصي خالص، عشان خاطر الجبنه الشيدر بيبقى فيها يعني نسبه حدوقيه شويه، فعلشان ما تحدقش منك قوي. هبتدي بعد كده انزل بالمكرونه بتاعتنا، وطبعا كلنا شطار وبنعرف ازاي بنسلق المكرونه. يعني تحطي هقول لكم برضو كده في السريع. هبتدي ان انا احط الميه تغلي، وبعد كده احط عليها شويه ملح وشويه من الزيت، وهسيبها لغايه لما تغلي، وهنزل على طول بالمكرونه 7 دقايق بالظبط، وتشيليها خالص من على النار. اللي هما تبقى الدنتي. يعني ايه الدنتي؟ يعني بتكونش مستويه قوي. نقدم بقى الاطباق بتاعتنا، دي بالبينك صوص، ودي اللي هي بالصلصه الحمراء بتاعتنا العادي. هحط هنا بس جبنه تشيدر عشان تعرفوا الفرق. كان طعمهم حلو جدا جدا جدا. يا رب يكون الفيديو نال رضاكم واكون خفيفه على قلبكم. اشوفكم المره الجايه على خير في وصفه جديده من وصفات حلاوه اكلنا مع ندى الحديدي، وطبعا لازم ادوق يا جماعه. اشوفكم المره الجايه على خير في حفظ الله ورعايته. مع السلامه.